مع غروب شمس أول أيام عيد الأضحى يتحول رصيف ضيق في حي بن حمودة بمدينة سيدي بلعباس إلى ورشة مفتوحة. ألسنة اللهب ترتفع من مشعل غاز، والدخان يتصاعد حاملا رائحة الشواء، بينما يصدح صوت شاب لا يتجاوز 40. انا من 8 تاع الصباح، دليل 8 تاع الصباح، والله الانسان مازال ما كلاش حاجه، ولا الشعب كاع راه فرحان معانا، ورانا كل عام راهم موالفونا كل عام في ذا المكان. هو أحد عشرات الشباب الذين يحولون موسم العيد إلى فرصة عمل ويعيدون للحرفة التقليدية نبضها في الشارع. يقلب رأس الخروف وأرجله على النار بدقة ومهارة اكتسبها من موسم سابقة. يقول بابتسامة وهو يمسح العرق عن جبينه: اول حاجه عيدكم مبروك، اللهم تقبل منا ومنكم. شوف، اول حاجه خدمت في البيت تاعي، بعد بانت لي فكره، قلت ولما لا نسيي. جيت الحومه تاعي هنايا، حطيت القرعه تاعي chalumeau، حطيت البوزلوف تاعي هو الاول. كي خدمته قلعت الناس سود عندي كل مره، خطره، زوج، ثلاثه، الحمد لله قعدنا في هذا الموضوع. تسمى قعدنا كل مره، كل نهار اللي بديت به، بديت بالبوزلوف تاعي تاع داري، خدمت به، سييت، الناس كي شافت ولات تهود عندنا، يقول لك انا عندي البالكون ندير فوق ال réchaud، ضيق علينا كذا، ماذا بينا، ça fait plaisir، والحمد لله. لم تعد تشويط البوزلوف مجرد عادة، بل تحولت إلى خدمة عملية تخفف العبء عن ربات البيوت. فبدل أن تقضي المرأة ساعات في تنظيف الرأس والأرجل وحرقها داخل البيت، تأتي بها إلى هذا الشاب وأمثاله، وتعود بعد وقت قصير لتجدها جاهزة ونظيفة. احنا هذه الخدمه كل عام، كل عام رانا معاها، parce que نخدموا، يجي نقلعوا شويه معاناه على ال client، parce que كاين اللي شويه يجي عيان، كاين اللي عنده ضيق bâtiment، كاين اللي من ال asthmatique، الدخان هذا شويه يعيي. حنا اش نديروا؟ كل عام نجوا في هذا المكان تاعنا هنايا، نخدموا مع الشعب في عند ال marché تاع عبد الحق بن حموده. يعني ماشي مره ولا زوج، كل عام، كل سنه رانا نكرروا في هذا الموضوع، الخدمه هذه. ال client تاعنا حنا راهم موالفين، les clients تاعنا كل عام يجوا عندنا. تخمم غير في ال client تاعك يريح ويكون غادي، كما يقولوا، يروح من عندكم مريح في قلبه، مطمئن، parce que الخدمه راها تبان قدامكم والحمد لله. ممكن نكملوا هذا المكان تاعنا. تشوف يعني راك تشوف بوزلوف، الخدمه تاعها شويه تعيي والله. كشباب، كل شباب جزائري، انا ماذا بيا زعما هذا الموسم، انا ماشي انا ولا خوتي ليته، ماذا بيا كل عام يزيدوا شويه، ينقصوا علينا. انا كما قال نخدم 10 وهذاك يخدم 10 وهذاك يخدم 10، تنقص شويه. ماذا بينا احنا كاع الشباب اللي عنده كي يبغي يخدم يخدم، زعما صراحه ماشي غير في هذا الموضوع، في اي domaine يبغي يخدم يخدم، ماشي مشكله. والنظافه هنا كما راكم تشوفوا هذه، كي نكملوا fin travail ثاني عندنا معاناه واحده اخرى، نقوا المكان تاعنا ونخلوا بلاصتنا toujours نقيه، باش ال client ولا الجواري اللي en face لينا ولا في المحلات، الحمد لله مازال ما لقيناش معاهم مشاكل وما لقاوش معنا مشاكل. كل عام معاهم كيما هكا نخدموا. او ال boucher كذلك خدام معنا، هو كي يجي يقص البصل الحم يزيد لنا البوزلوف، نخدموا، كي نكملوا نقوا كذلك، كل واحد يدي امانته والحمد لله. في ختام اليوم الأول للعيد يجمع هذا الشاب أدواته، وحكايته تؤكد أن العيد في سيدي بلعباس ليس مجرد ذبح وتهان، بل هو أيضا عرق شباب وفرص صغيرة وحرفة تكاد أن تندثر، لكنها تعود للحياة كل عام بفضل سواعد أبنائها. كل عام وسيدي بلعباس بألف خير.